السلام عليكم ورحمة الله مجددا. مازالين كنتواجدوا في مرجان طريق تطوان. ان شاء الله غادي نحاولوا نوريكم واحد l'appartement اللي كتواجد في ال cinquième étage، واللي عندنا واحد المجموعة ديال les appartements هنايا واجدين للسكن، يعني خلص دخل سكن. هذه كتواجد في ال cinquième étage. هذه همزه ديال المساكن ديال الدراوش اللي باغي يعني يقتني واحد الشقة في طنجه، يعني في العطلة او السكن، يعني موقع ديالها ممتاز استراتيجي. هاد l'appartement كتواجد في ال cinquième étage، المساحة ديالها 57 المتر، والثمن ثمن مزيان، ثمن يعني جد مناسب، 37 مليون. الموقع مرجان طريق تطوان، يعني موقع استراتيجي. كاينه الطريق اللي كتادي يعني لتطوان القصر الصغير، الطريق اللي كتادي لطنجه الباليه، والطريق اللي كتادي يعني المطار ويعني الملعب ديال ابن بطوطة او المحطة الطرقيه. يعني ما كاينش كتدخل وسط المدينة وكاين داك الازدحام وداك الضوضاء وهذا، يعني الموقع ديالو ممتاز. و l'appartement همزه، واللي تيهمو الامر مرحبا، النمرة غادي تلقاوها ان شاء الله على الشاشه.